रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ गदौत मिन अहलिका तुबव्विउल मुअमिनीन मक़ाዒद लिलक़िताल। फिर से पढ़ें ज़ेर ज़बर पेश को ध्यान से देखकर। लिलक़िताल वल्लाहु समीउन अलीम। इज़ हम्म طائفتان منكم أن تفشلا फिर से पढ़ें। वल्लाहु वलियुहुमा वअलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुअमिनून। फिर से वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबदरिन वअन्तुम अज़िल्लह। أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين फिर से पढ़ें ज़ेर ज़बर का ख्याल रखें। بثلاثة آلاف بثلاثة آلاف फिर से पढ़ें أن يمدكم بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا
يأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5 آلاف يمددكم ربكم ب5 آلاف थोड़ा सा मुंह खोल के पढ़े ب5 آلاف من الملائكة مسومين مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به ولتطمئن قلوبكم به हमजा को वाज़ेह करें फिर से वली वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم أو يكبتهم فينقلبوا خائبين फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم أو يتوب عليهم أو يعذبهم दाल को नरमी से पढ़े सब أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ويعذب من يشاء والله
غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا फिर से पढ़ें, एक एक हमजा को वाज़ेह करें. मत खींचेंगे वक्फ करते वक्त नहीं. لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. أضعافا مضاعفة. फिर से सब. واتقوا الله لعلكم تفلحون. تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. फिर से. عرضها السماوات. ठीक है. हा के साथ जो अलिफ अभी इसको नहीं पढ़ेंगे क्योंकि मिला रहे हैं. फिर से वजन्नतिन. عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا
أنفسهم ذكروا الله والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين फिर से ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد
فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين फिर से وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين وليمحص الله الذين फिर से पढ़ें और पूरी आयत أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون फिर से ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله